عارف انت الحمله الفرنسيه دي؟ ايوه، بتاع نابليون ولا برد. نابليون بونابرطع. ايوه، هو اسمه نابليون بونابرطع. ايوه يا عم، مش كان عمال يبرطع في البيت محدش عارف يلموه. ايوه، ومن ناحيه كان بيبرطع بيقول لك نابليون بونابرطع. يا عم مش عارف ايش الشغلانه بتاع الامتحانات كل سنه دي. اذاكر بالليل كله واقوم الصبح ابقى ناسي كل اللي انا ذاكرته. بتبقى ناسي يعني؟ بتنسى الصبح اما تيجي تروح الامتحان؟ ايوه. انت كل سنه كده؟ ايه ما تعرفليش حل للموضوع ده؟ ده الحل ده مشكله عند ناس كتير. ما عندكش يا علي حل للموضوع بتاع عمر ده؟ ما انت التاني بتمتحن كل سنه. انا عندي حلين. الحل الاول اللي هو ما يذاكرش. ما يذاكرش شيء؟ ما لما ما يذاكرش يروح الامتحان مش ناسي حاجه. قصدك يعني انه لما ما تذاكرش يعني ما يبقاش عندك حاجه تنساها فما تنساش. والله فكرتك حلوه يا علي، ده فكره اسخن من الكل. طب والحل التاني؟ اللي هو مثلا يبقى صبح يمتحن انجليزي يذاكر